كلمات لشاعر الجزائري محمد عدلان بن جلالي. مررت أمامي فاشتكى الحرف ناسفا، ترى جالسا ها كنت أم كنت واقفا، خطى من دمقس تزرع الدرب أنجما، وتزرع إذ تنثال قلبي زخارفا، كدندنة الرؤيا كهمهمة الندى، تسيرين عجلة والرصيف حكى قفا، مزمرة الخصر المشيقي كأنني أرى زحلا من حول البرقى خاطفا، نغيمة جازف خصرك ساب والتوى، وجيدك كالصوفي لاح مكاشفا، مررت فمر العطر خلفك جدولا، ومر بشريان الربيع عواطفا، فخطوك رنان كصورة مريم، وناتك من صمتي تصوف عارفا، تطهر هذا الدرب إذ دست وجهه دنا، وانحلى مثلي لخفيك آسفا، تطهر من كفر اللواتي عبرنه، وآمن بالخف الرحيم وعاكفا، كما زورق سكران يلفم موجة وتلفمه الأمواج خفك زاحفا، خطاك على ركح الطريق كمنجة، وأوطارها ساقاك كن أنت عازفا، كوحيين في خفين ساقاك سانتا، وتحتهما هاج الصدى أحمر راعفا، قفا أنت والظل الذي تبع الهدى، يكرر شكل القد يكتب حاذفا، فلو أن هذا الظل، فلو أن هذا الظل ينطق كلمة، لخر عظيم الشعر في الحب زائفا، على قوة المقهى تدلت عيوننا عناقيد تحديق ودنوب جارفا، ورائي تركت التبغ يأكل نفسه، ومرمدة لا تعوي لظ ولا فائفا، ألا انعطف نحوي لأقطف كوكبا، وتقطف وهران الرؤى والمتاحفا، أنا ها هنا موسى وحسنك ساحر، أتلقينا أم ألقي عصا الشعر راجفاً؟